السلام عليكم. الهدف ديالنا في هذا الاكزرسيس هو انه غنديرو هنايا اون جريد فيو. هاد الداتا جريد فيو ديالنا غنعمروها ابارتير من لا ليست ديال لي برودوي اللي عندنا، ولكن دابا اترافير اون روكيت. يعني حنايا غنكتبو الكود اللي غيمكننا ما نخدموش لاسيستون. يعني شنو غنديرو؟ غنكتبو دي انستركسيون غيمكنونا اننا نعمرو داتا جريد فيو بلا ليست ديال لي دوني اللي كاينين في لا باز دوني ديالنا دي بي ستوك. يعني غناخدو لا تابل برودوي لي دوني اللي عندي في لا تابل برودوي. هاد لي دوني اللي عندي في لا تابل برودوي خصني يبانو لنا فين؟ يبانو لي في واحد داتا جريد فيو. دونك نبداو بداتا جريد فيو ديالنا. داتا جريد فيو دونك نسبيسيفيو لي كولون ديال هاد داتا جريد فيو. عندنا 4 ديال لي كولون، دونك نقولو اجوتي اون كولون. دونك لو نون د لا كولون الاول غيكون هو ريفيرونس. هذا جوست لو نون، ماشي هذا لو تكست ماشي هذا التكست كي فا اباريت في لونتيت ديال لا ليست ديالنا. دونك تيت هو هذا هو التكست اللي غنشوفو، مي هذا لو نون ديال لا كولون. دونك هنا لا كولون غيكون سميتو ريفيرونس اجوتي désignation le prix la quantité. دونك الهدف ديالنا هو في الشارجمون ديال لاباج ديالنا، في الشارجمون ديالها شنو وقع؟ يبانوا لي في الشارجمون ديال لاباج يبانوا لي تبان لي لا ليست ديال لي برودوي. يعني في الديماراج ديال لا فينيتر ديالنا، في الشارجمون ديال لا فينيتر ديالنا. الا بغينا شي حاجه تيكزيكوتا في الشارجمون ديال لا فينيتر ديالنا، خصنا نكليكي على الفينيتر ديالي دو فوا، دو كليك. فوالا. دونك هنايا اول حاجه خاصنا هو نحدو الشومان ديال لا باز دوني ديالنا، ونحدو الدرايفر اللي غنستعملو. بمعنى غنديرو string كونيكسيون لا شين دو كونيكسيون string تيكون فيها جوج ديال لي زانفورماسيون. الاولى هي البروفايدر، الثانيه هي داتا سورس. دونك ما كاينلاش اننا نمشيو نكتبوها بيدينا، نقد نرجع ليكسبورتور دو سيرفور ديالنا هذا، ونمشي نكليكي على لا باز دوني ديالنا. هو يعطيني هنايا لاشين كونيكسيون. كنترول نمشي نكوليها هنا. كنزولو هاد دبل كوت هادي، وهنا غنمشي ندير زونتي سلاش دونك حددنا دابا داتا سورس ديالنا. الحاجه الثانيه خصنا نيطابليو لا كونيكسيون مع لا باز دوني. باش نيطابليو لا كونيكسيون مع لا باز دوني نخدمو لا كلاس كي ريبريزونت لي باز دوني اكسس في جافا اللي هي او ال او دي بي كونيكسيون. دونك هنا غنسمي دي بي ايغال نيو او ال او دي بي كونيكسيون. هاد لا كلاس كتاخد في الكونستركتور كياخدو البارامتر ديالو لا شين دو كونيكسيون ديالنا، باش كيعرف الدرايفر اللي غيخدم وكيعرف السورس دو دوني اللي غنخدمو عليها. دونك موراها خاصنا نديرو دي بي بوين اوبن باش نفتحو
لا باز دو دوني ديالنا db.open باش نفتحو لا باز دو دوني ديالنا. اي ابخي خصنا نخدمو باش نيكزيكوتيو لي روكيت ديالنا. راه ميمكنناش نيكزيكوتيو مباشرة لا روكيت على لا باز دوني، راه حنا كنخدمو اويلو دي بي كوموند. هاد لا كلاس هادي هي اللي كتكلف بالاكزيكسيون ديال لي كوموند ديالنا ولا لي روكيت ديالنا على لا باز دوني ديالنا. هي متخصصه في لي كوموند كيلكو سوا لي كوموند، سوا لي كوموند دو ميز ا جور ou bien les commandes sélection égal new اويلو دي بي كوموند. غتاخدو البارامتر ديالها، نعطيوها كتاخد دو شوز. الحاجه الاولى هي لا روكيت اللي غنكزيكوتيو، الحاجه الثانيه هي لا باز دوني على من اكزيكوتي لا روكيت. لا باز دوني راها عندنا هي دي بي، والبارامتر الاول هو لا روكيت دونك هو كويري ندير بوين فيرغول على الآخر. دونك هنا غنديرلو سترينغ هكا كويري ايغال، ولا روكيت ديالنا هي سيليكت étoile from produit. Et après, donc la requête d'abord, c'est la requête de sélection. Ni quand on va exécuter requête de sélection, qu'on dit l'exécution d'abord de la commande, attend un résultat. Le résultat, c'est une variable. Donc, on dit ولكن هاد les instructions اللي عندو دابا يعني susceptible انهم يجينيريو دي زيرو. دونك شاش كنديرو ما بين تراي كاتش باش او كاو ديكلونشات شي ايرور تي اكزيكوتي البلوك كاتش. والمعلومات على ليرور تيكونوا عندنا في هاد لوبجي اللي هو اكسبسيون او اكس. دونك هنا نديرو ميساج بوكس بوان شو غنديرو هنا او اكس بوان ميساج. دونك في هاد المرحله هادي خصني نيكزيكوتي لا كوموند ديالي. دونك ولكن ليكزيكسيون دو لا كوموند ديالي دابا غتكون عن طريق لا ميثود اكزيكوت ريدر. دونك هنا غنقول له سي ام دي بوين اكزيكوت ريدر. هاد لا ميثود كنخدموها باش نيكزيكوتيو لي روكيت سيليكسيون. ديما لي روكيت سيليكسيون عن طريق اكزيكوت ريدر، ديما لي روكيت de sélection عن طريق execute reader. mais l'exécution ديال les requêtes sélection كيعطيونا résultat، والريزولتا ديالهم خصنا نديروهم في واحد l'objet de type OLE DB data reader. OLE DB data reader. donc غنديرو OLE DB data reader rs égale cmd.execute reader باش نexécuter les requêtes de sélection. Et après, donc le résultat de l'exécution عندنا في rs. هاد rs ممكن rs يعني شنو تيكون فيه الريزولتا، مي خصني نباركوري يعني خصني نقرا ابارتير من ديك الريزولتا، حيت سيليكت ايطوال فروم برودوي عطيني بليزيور لين. خصني ناخذ لي دوني ديال لا لين الاول ندوز لا لين الثاني وحنا ماشيين. دونك لا بغيت انه ندوز لا لين الاول خصني res بوان ريد. ملي كدير res بوان ريد اوتوماتيكمون الكورسور كيدوز لاول لين في الريزولتا ديال سيليكسيون، بيسك عندنا بليزيور لين. كما لو قلنا res كيدوز لهاد لا لين هذا. الا قلت له res بوان ريد غيدوز لا لين اللي موراه، الا قلت له res بوان ريد غيدوز لا لين اللي موراه. كل مره كتيكزيكوتا res بوان ريد كل مره كيدوز لا لين سويفونت. دونك هنا شنو غنديرو وايل بوكل. دونك وايل ياش res بوان ريد. دونك res بوان ريد يعني كتقرا لا لين. دونك il y a assez de lignes، كاين بزاف ديال لي لين. شنو كدير كتقرا اون لين وهداك لا لين اللي قريتي هذاك لا لين اللي قرينا راه فيه بزاف ديال لي كولون. الا قلت له rs دو زيرو بوين rs دو زيرو راه هو المعلومه اللي كاينه في لا كولون الاول rs دو زيرو. الا قلت داز لا لين الاول لا كولون الاول هو ريفيرونس يعني rs دو زيرو راه هي rs دو زيرو راه هي لا كولون الاول، rs دو 1 راه هي لا كولون الثاني. دونك خصنا الهدف ديالنا خصنا ناخذوا هاد لي دوني اللي عندنا في لي كولون
وناجوتيهم في داتا جريد فيو ديالنا، بمعنى ان ريفيرونس ديالنا نديرو هكا string référence égale rs de 0 point et باش لا فالور ديالو ناخدها اوطون كو شين دو كاركتير نديرو point to string. عاوتاني نديرو string désignation égale rs la colonne numéro 1. La colonne numéro 1 هو désignation point to string. عاوتاني ندوزو للبري. دونك دابا rs.read في المرحله الاولى راه غيدوزني لا لين الاول، غناخد لا ريفيرونس نحطها في هنايا، نحط لا كولون الثاني نحطو في ديزينياسيون، وناخد لا كولون ديما ناخد لي دوني من لا باز دوني اوطون كو اون شين دو كاركتير، ديما ناخدهم كشين دو كاركتير rs de point to string point virgule عشان string quantité égale rs de 3 point to string. دونك هنا في هذه المرحله هذه حنا خدينا لي دوني كاملين. هاد لي دوني هادو هو في ليتيراسيون الاولى غتكون لا فالور ديالهم هو ريفيرونس الاولى ديزينياسيون الاولى بري. المره الجايه عاوتاني غندير ارس بوان ريد لان هادي بوكل كتعاود، هاد البلوك هذا راه بوكل. المره الجايه ارس بوان ريد شنو غدوزنا لا لين سويفونت، غناخدو هاد لا لين هذا غيبقى هذا هو ارس دو 0، هذا هو ارس دو 1 ديما، هذا هو لا كولون الاول، هذا هو لا كولون الثاني، الثالث اي رابع. دونك بالنسبه لينا في الكود لا كولون الاول هو كيبدا بارتير 0 1 2 3. دونك غنقول له داتا جريد فيو 1 بوان اراوز، باغي ناجوتي واحد لين في داتا جريد بوان اد، ونقول له شنو غاي اجوتي ريفيرونس فيرغول ديزينياسيون فيرغول prix virgule quantité point virgule à la fin. دونك باش ياجوتيو لنا لي دوني كاملين، موراها غنديرو ياش cmd point close cmd point نفرميو نديسبوز بوان ديسبوز باش نليبيريو لا كوموند ديالنا، موراها db point close باش نفرميو لا باز دوني ديالنا اللي ديجا راها اوفيرت. دونك نحاولو نونسيو ليكزيكسيون. دونك عطانا اوتوماتيكمون هنا لي لين ديالنا، عطانا اوتوماتيكمون لي دوني اللي عندنا في لا باز دوني.